السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ كل سنة وانتم طيبين. ان شاء الله انا هعمل فسيخ للعيد الصغير بإذن الله. ان شاء الله. بصوا انا نزلت طبعا جبت سمك بوري وغسلته من الصبح. طبعا انت لما بتغسلوه الواحد بيفتح كده النخاشيش بتاعة السمكة ويمسكها يغسلها كويس قوي. وبعد كده حطيتهم هو في المصفى كده لحد ما صفوا ميتهم، وهبدأ ان شاء الله اخللهم. انا معايا ملح اهو، افضيه كده. انا فضيت الملح، احط شويه شطه بسم الله وشويه كركم. طبعا الكركم بيخليه مع الشطه طعمه جميل جدا، ومنها مواد حافظه ومنها مواد كمان يعني بتديله طعم جدا وبتخليه ما شاء الله احمر كده ووردي كده، بيبقى شكله حلو قوي وطعمه جميل كده. انا حطيت اهو يا جماعه اهو. هسمي بقى الله كده، نقول بسم الله، وهاخد اللي افتح كده الغشيش بتاعته واملاها. طبعا انت بتفتحيها كده ولازم تغسليها من هنا من الغشيش بتاعتها كويس جدا. والسمك اللي هتجيبيه تخلليه لازم يبقى، شوفوا عينه بتلمع وطازه ازاي، بصوا ما شاء الله لازم يكون طازه اهو. طبعا انا بغسله وحطيته في المصفى من الصبح لحد ما صفى ميته كويس قوي، وابدا ان انا اخلله اهو ان شاء الله. بصوا انا فتحت الخياشيم بتاعته وهملاها ملح كويس قوي كده اهو. انا غششه كده، انا مليتها كويس قوي وبحط شويه كده صغير في بق كده اهو. عندك ملح خشن حطي، عندك ملح ناعم حطي، زي ما انت عايزه تحطي اهو. بس كده زي ما انا زي ما انتم شايفين كده انا عملتها اهي ما شاء الله. ومليت كبستها قوي كده اهي. وطبعا حطيت في البق كويس اهو. هجيب شنطه واروح حطها فيها كده، نقول بسم الله. واجيب برضو التانية كده اهي كده اهي، زي ما عملت الاولانيه كده اهي، واحطها خلف خلاف كده واعمل كده ان شاء الله كله واوريهولكم. انا كده بقى خليته اهو، واحطه كده واجيب شويه ملح كده. هنا بقى انا بحب يعني مش عايزاه مالح قوي، انت تقدري ما تخلوش مش ما يبقاش مالح قوي، ما تكتريش الملح. هو كده تمام 100 100 كده الحمد لله. انا عملته اهو، وهبدا بقى اخرج الهواء منه كويس قوي واربطه والفه في الشنط. اهم حاجه تخرجي الهواء منه كويس. وانا كده ربطته، خرجت طبعا منه الهواء وربطته. هبدا احطه في شنطه تاني كده. بس اهم حاجه تخرجي منه الهواء. بسم الله الرحمن الرحيم. بس انا بعمل ازاي كده اهو، شايفه اهو يا جماعه كده. اللي بقى تخرجي كل الهواء اللي طالع من السمك، ما بقاش فيها نقطه هواء اهو كده. وهجيب بقى لزق والزقه اوريها لكم. فكرة اللزق دي بنلف عليها كويس قوي اهي، بلفها بقى كلها كويس قوي وهوريها لكم. بصوا يا حبايبي انا عملتها ازاي، شايفين اهي. حطيتها في الشنط طبعا كذا شنطه، وخرجت منها الهواء وعملتها ببكر اللزق اهو. بصوا ما شاء الله. في ناس بقى بتحطها بتسيبه وتفتح بعد 15 يوم، لا نصيحه بقى مني، كل ما تقعدي الفسيخ شويه كل ما تلاقيه زي العجميه. وان شاء الله ما يستوي وافتحه ابقى اوريه لكم اهو يا جماعه. طريقه سهله وجميله وحاجه لطيفه انت عاملاها في بيتك، ما تشتريش من بره، هتعملي في بيتك اوفر وانضف واحسن. وكل سنه وانتم طيبين، وما تنسوناش في الاشتراك في القناه واللايكات كده يا جماعه، وكل سنه وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمه الله.